السلام عليكم. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير كيف ديما. معكم هشام من قناة هشام سكولن. اليوم مع يعني الدرس ما قبل الاول الا بغينا نقولوا ديال لا شيمي في دوزيام اني باكالوريا بيوف انترناسيونال لي باز دو لا شيمي. الوغ هذا فيه واحد الغابيل ديال هذاك الشيء اللي خاصك تكون عارف قبل ما تدخل لا شيمي ديال دوزيام اني باك. بلا شك انكم كتعرفوا ان الشيمي هي مهمه في الباك لان لها في الوطني 7 نقاط بوحدها و7 بوين، يعني ماشي صعيبه باش تجيبها فيها. دونك كنتمنى انكم ما تضيعوش هاد لي بوين لانكم نتوما محتاجين اشاك دومي بوين من هاد لي بوين هادو. دونك خليكم معنا باش نشوفوا هاد التذكير. دونك نبداو اول حاجه ب لا كونتيتي دو ماتيير، كميه الماده اللي هي كتحسب كيف ما شفتوا من قبل بلي مول، يعني لو نومبر دو مول. الوغ باش نفهموا مزيان هاد لا كونتيتي دو ماتيير شنو كتعني بها، دونك غنعطيو واحد المثال. الوغ كلنا كيعرف البلاطو ديال البيض، يعني البيض شحال فيه البلاطو ديال البيض فيه 30 بيضه. دونك مثلا الوغ هنايا غنعتبروا اننا عندنا 30 او. دونك الا مشيتي عند مول البيض يعني في الحاله الطبيعيه شنو كتقول له؟ ما كتقولش له عطيني 30 بيضه، دونك كتقول له عطيني ان بلاطو، ما كتقولش له عطيني 30 بيضه لان ان بلاطو. دونك ملي كتقول ليه بلاطو واحد هو كيعطيك 30 بيضه، يعني عارف بلاطو هو 30 بيضه. دونك هنايا كنقولوا ان بلاطو. دونك الا خدينا ان اوتر بلاطو حتى هويا فيه 30 بيضه كيتسمى بلاطو. حنا دابا عندنا دو بلاطو. الوغ هاد دو بلاطو هما اللي كنسميوهم دو مول. دو مول. دونك شاك بلاطو، الوغ chaque plateau كي يعني il représente une mole. مزيان. دابا بالنسبه هادشي اللي شفنا دابا بالنسبه للبيض ياك. الوغ بالنسبه لا كونتيتي دو ماتيير اللي كنعرفو حنا يعني كاين لي زاتوم. دونك يعني الا بغينا نقولو دون ان دومين اللي هو ميكروسكوبيك، دونك كيكون عندنا واحد لو نومبر اللي هو تري امبورطون من هاد 30 وهاد 60. 30 باردون. دونك كيساوي غنعتبرو كيساوي هو 6.02 10 بويسونس 23 اتوم. اذا عوض 30 فغنعتبروها دي زاتوم، و دي زاتوم بيان سور ما يمكنش نقولوا 30 اتوم باسكو كيكونوا بزاف، يعني chaque matière est composée de plusieurs atomes. donc atome. alors هنايا هذا بطبيعة الحال هو une mole. دابا الا اعتبرنا واحد بلوز او موان بلاطو، ولكن هذا ماشي بلاطو، هذا فيه بوكو داتوم. دونك الوغ هنا كيف ما قلنا الا حسبنا 30 الا حسبنا 6.02 10 بويسونس 23 اتوم غنكونو حصلنا على اون مول. الوغ مثلا هادي هو هاد العدد هذا، وهذا حسبناه لقينا هو هاد العدد هنا. هذا هو لو نومبر توتال دي داتوم، يعني هنايا كاين بزاف لي زاتوم. الوغ لا كيستيون كي سو بوز combien de moles nous avons dans cet exemple. alors قلنا pardon. دونك الى اعتبرنا ان هاد لو نومبر كل هذا هو pour faciliter les calculs صافي pour faciliter le calcul. donc 12.04 10 la puissance 23 mol.
pardon, atome ماشي mol, atome. alors هادو إلا حسبناهم غنلقاو 12,04 10 la puissance 23 atomes. Alors la question qui se pose, شحال فيها combien de mol, شحال فيها من mol. donc كلشي غيقول ليا tout simplement اشنو غنديرو الريلاسيون دو 3. donc كنعرفو ان une mol, alors je crois ندوزو الباج الاخرى. donc une mol فهي عبارة عن 6,02 10 la puissance 23 atomes. donc x mol غيكون كاين في 12,04 10 la puissance 23 atomes. bien. donc alors le nombre de mol نسميوه ونخليو x ماشي مشكل. donc x كيساوي هو هادي في هادي مقسم على هادي، وبالتالي في لا فان غنقولو 12,04 10 la puissance 23 مقسم على 6,02 10 la puissance 23. alors إلا حسبناها غنلقاو كاين عندنا 2، وبالتالي عندنا 2 مول. هنا نقدروا نستخرجوا واحد العلاقه اللي غنخدموا بها ترانسفورماسيون نوكليير. alors هذا هو n. alors نديرو une autre couleur. donc هذا هو n اللي هو الكونتيتي شحال من لو نومبر دو مول اللي عندنا. هذا هو كيتسمى واحد كيتسمى na اللي هي كونستانت. دونك هذه كتسمى كونستانت دافوغادرو. وهذا بطبيعة الحال شنو هو لو نومبر توتال داتوم. كيف ما شفنا هنايا هذا هو لو نومبر توتال. يعني الا حسبنا هادشي كلشي غنلقاو ان. دونك هذا هو لو نومبر توتال داتوم. دونك غنسميو ان غران ان. وبالتالي هنايا غتكون عندنا هاد لا ريلاسيون اللي خاصكم تحفظوها مزيان، تعقلوا عليها مزيان. الوغ ان على ان ا. مزيان. الوغ كيف ما كتعرفوا دونك غندوزو بلا ما نديرو دي زيكزامبل. دونك غنديرو نيشان لي زوتر relation qui fait intervenir هاد n le nombre de moles. donc alors كنعرفوا ان عندنا n كتساوي m sur m، وهذه اش هذه dans le cas ولا نقول لها k نيشان k de solide. bien sûr هذه لا ماس، وهذه كتسمى لا ماس مولير. دونك هاد لا ماس مولير هذه يعني في لي دوني في tout un exercice لي دوني كيعطيكم لا ماس مولير ديال شاك اتوم. دونك مثلا الوغ نديرو هنايا مثلا ديال CO2 مثلا. دونك M ديال CO2 ديوكسيد دو كربون ثنائي أكسيد الكربون. دونك CO2 دونك هذا. الوغ M ديال C
بلوس. الوغ هنا ملي كتكون عندك جوج هنا لتحت ولا 3 ولا يعني ان نومبر فكتضرب فيه، يعني كيوليو عندك دو اتوم هنايا ماشي وحده، وبالتالي كدير دو فوا ان ديال او. بطبيعة الحال هنايا ما ضربنا في والو لان هنايا عندنا ان سي ان. مزيان، دابا كتمشيو لي دوني كتلقاو هنا كيعطيكم 12 وهنا كيعطيوكم دونك 2 في هنا كيعطيوكم 16. الوغ جوج في 16 هي 32، الا زدناها 12 هي 44. دونك 44. الوغ هنايا بالغرام باغ مول، تقدروا تجيبوها غير من هنا اولا من لي دوني راه كيعطيو لكم بلا ما صافي بلا ما تركزوا معاها. دونك في لي كا دي سوليد، الوغ لي كا دي سوليد ان كتساوي هي هاد العدد هذا، هي هاد لا غولاسيون هادي ام لا ماس سور لا ماس مولير. دابا الا عندنا ان ليكيد ou bien نشوفو ان غاز بعدا. دونك الوغ كا دي غاز. الوغ بالنسبه لي غاز كنعرفو اننا ما كنستعملوش لا ماس، يعني لا بلوبار دو طون كنستعملو هاد لي فوليوم. دونك هنا الوغ بيان سور هادي سي فوليوم غاز، فوليوم غاز، وهذه سي فوليوم مولير، فوليوم مولير. بيان سور بالليتر اولا بالمليلتر على حساب اشنو عاطينكم هنايا. دونك هنايا راه كتختزل غيبقى غير لو نومبر دو مول. الوغ دابا في لي كا ديال لي ليكيد، الوغ لي ليكيد ان كتساوي هي لا كونسونطراسيون مولير اللي غنشوفوها دابا شويه فوا لو فوليوم ديال لا سوليوشن ولا ديال لو ميلونج. دابا غنشوفو لا ماس فوليوميك. دونك الكتلة الحجمية، دونك la masse volumique, c'est par définition, on l'exprime par cette relation. Donc, ρ égale donc la masse sur le volume, masse volumique. D'accord. La masse en système international des unités النظام العالمي للوحدات فهي كتكون toujours en كيلوغرام. بالنسبة للفوليوم فهو ماشي باللتر ولكن بالمتر كوب، متر كوب. دونك كتولي هادي غو كتكون بالكيلوغرام بار متر كوب. دونك هادي كيف ما قلنا في السيستم انترناسيونال. الوغ بالنسبه يعني البراتيك فراكم عارفين ان الفوليوم كيتعطى غالبا بالمليلتر وبارفوا باللتر. دونك خاصك تحول من لتر لمليلتر. واخا نشوفوا بعدا لا ماس او لا دونسيتي او نشوفوا هنا نيت. دونك غو ديال لو، الوغ غو ديال لو هي 1 غرام بار سنتيمتر كوب، 1 غرام بار سنتيمتر كوب. مزيان، دابا هنايا كيقدر يعني كتقدر تضطر انك دير الغو tu l'exprimes en grammes par litre مثلا او لا كتكون عندك en kilogramme par litre etc. دونك خاصك تكون عارف
تحول من سنتيمتر كوب لمتر كوب، ومن المتر كوب لليتر، يعني ما بيناتهم اشنو دير. دونك اللي كنقترح عليك انك تحفظ هذه، لان هذه هي اسهل وحده باش تعقل عليهم كلهم. الوغ اول حاجه اللي تعقل عليها هي ان 1 سنتيمتر كوب، هي اللي كيعطوكم بزاف، فهي كتساوي 1 مليلتر. 1 مليلتر كنظن ان هذه تقدر تحفظها بسهوله. 1 سنتيمتر كوب كتساوي 1 مليلتر، و 1 مليلتر شحال كيساوي من لتر؟ كنعرفوا ان مثلا مليمتر ولا هذا يعني ميل، هذه ميل الف. دونك هنا غنضربو في 10 لا بويسونس موان 3، غنضربو في 10 لا بويسونس موان 3، دونك غتولي عندنا 10 لا بويسونس موان 3 كتساوي. الوغ هنايا غتبقى عندنا بالمتر كوب، حتى هي من هنا حتى لهنا كنضربو في 10 لا بويسونس موان 3، يعني ان هاد 10 لا بويسونس موان 3 غنضربوها في هاد 10 لا بويسونس موان 3، غتعطينا 10 لا بويسونس موان 6. دابا هادي تقدر تحفظها، وديك الساعات عاد تشوف نتا على حساب اشنو باغي. بمعنى انك مثلا الى عطاك 1 سنتيمتر كوب، شحال بالمتر كوب راه هي هذه 10 لا بويسونس موان 3. الى عطاك بالليتر مثلا مع المتر كوب، تقدر تختزل هنا مثلا الا بغيتي 1 لتر شحال كتساوي، غتختزل ب 10 لا بويسونس موان 3، تولي عندك 1 لتر كتساوي هي 10 لا بويسونس موان 3 متر كوب. دونك هذا الشيء هذا يعني غتولي غير مجرد لعبه. مزيان. دابا شحال كتساوي عندنا دابا غو؟ الا بغينا نديروها دونك نديرو ايغال، الا بغينا نديروها اون مثلا اون غرام بار لتر. دونك الا بغينا نعرفو شحال كتساوي، الوغ دونك عندنا غو كتساوي هي 1 غرام بار سنتيمتر كوب، كتساوي هي الوغ هي 1 غرام بار سنتيمتر كوب، يعني 1 سنتيمتر كوب كتساوي. دونك شحال عندنا حنايا سنتيمتر كوب، شحال كيساوي من لتر؟ كيساوي 10 لا بويسونس موان 3، دونك هي 10 لا بويسونس موان 3 لتر، وهنا غتبقى 1 غرام. مزيان. دونك هنا غو كتساوي، الوغ هاد 10 لا بويسونس موان 3 الا طلعناها الفوق غتولي هي 1000 غرام باغ لتر. دونك هنايا تقدروا ديروا يعني اي وحده تبقاو ديروا ليها هكذا، دونك غتولي عندك هي 1000 غرام باغ لتر، et ainsi de suite. D'abord, نشوفوا la densité. Alors, pour la densité, par définition, il y a ρ sur ρ ديال لو اللي شفناها يلا دابا. دونك سوا قلنا بلا ρ ديال لو غتولي هي 1000 غرام باغ لتر، ou bien هي 1 gramme par centimètre cube. Ça dépend des unités utilisées dans l'exercice. دونك اشنو الفرق؟ يعني كتلاحظوا ان غو اذا كانت كتساوي واحد مثلا دي كتساوي هي غو. دونك شنو الفرق ما بيناتهم؟ الوغ راه دي هي غو، ولكن هادي سي افيك unité بوحدة، عندها لها وحدة avec unité de mesure، وهادي sans unité. يعني بارفوا كيعطيوكم سميتو، بارفوا كيعطيوكم دي، دونك راه الا عطاك دي راه بحال عطاك غو، يعني بحال سا ديبون غير بلي زونيتي اللي كتستعمل صافي. الوغ بوغ دي، دونك دي كنعرفو هي الكثافة لا دونسيتي، يعني واش ثقيل ولا خفيف، ولكن بارابور اكيل اكيل ريفيرونس. دونك الريفيرونس هو لو، صافي لا ريفيرونس هي لو، وبالتالي فإن الوغ إلا كان عندي
إلا كانت عندي لا densité ديال l'objet étudié يعني comprise entre 0 et 1, donc ça flotte. Ça flotte. Ça veut dire quoi ça flotte؟ يعني يطفو كيطلع الفوق. يعني هو غيكون خفيف. أما إذا كانت la densité c'est 1 يعني supérieur à 1 jusqu'à l'infini مثلا فهنايا ça coule. يعني غيهبط لتحت. دابا نشوفو l'équation ديال les gaz parfaits.